احنا بوحدنا. En Telemundo es nosotros decís negros. El poquito el comer. To eat. But if you want more sauce, better just go and eat that motherfucker. Hello guys، طبعا هسه اجيت ويا علي، راح نتريق بهذا المكان اسمه Merchant. دائما اطلب من عنده coffee، اصور مسويت لكم vlog هم وحاكي عنه. هسه طلبنا اكل، اول مرة راح نجرب ال breakfast مالتهم. انت تجرب ال breakfast؟ انا مجربه الكيك، مجربه الشوكولات مالتهم، مجربه الكابتشينو اعشقها، مجربه ال croissants مالتهم، بس هاي اول مرة نجرب ال breakfast brunch. انا دا ادفي ايدي والله، ما دا اشربها، ترى شوية باردة. ما اظن عندي جاكيت بالسيارة. لا، ما جبت جاكيت وياي. Guys، باردة. احنا ليش صيفنا؟ الحين الجو برا، حتى ما خلاني اسال Siri واقول لها شنو الحراره. والله Siri كان جاوبتني صحيح. I like it. لا، هذا بالنسبة لي باردة هسه. It's cold. خلاص ليش؟ شنو؟ جو. I'm serious. Bro, it's cold. والله I can't move. علي، لا، امشي نقعد جوا، باردة والله. I can't، والله دا ارجف. والله باردة. شنو انت؟ كله من وراك، ما خلاني اسال Siri. انا كل يوم الصبح اسال Siri شلون الجو، تقول لي شلونه، وانا على اساسه البس. اليوم ما سالت Siri فلابسه غلط. احنا جايين بس حتى ناكل، لان نريد نسوي شوية shopping. صارنا كل شوية مشترين هدوم. بصراحة والله اللي ياخذ صور، ترى اللي ياخذ صور لازم يعني يغير بالهدوم، you know what I mean؟ هذا في شيء يضوج، لان انا بصراحة كل هدومي احبهم وما اريد اذبهم وارجع البسهم 24 ساعه، ارجع البس بهدومي و I feel like انه البسهم، بس البسهم بطريقة تختلف. احب اسوي هذا الشيء. فاليوم يراد اصور لكم فيديو شلون مثلا قطعه واحدة تقدرون تلبسوها عده مرات، صح؟ احس شوية طولوا بالاكل. صح؟ ايه، لان مالتنا يعني ال coffees راح يخلصون وبعدهم لحد هسه ما جايبنا اكلنا، اتصور شوية. اي، يعني almost. والاكل يعني بسيط، يعني انا طلبت ال acai bowl وياها chia seeds، ويعني فشي كلش سهل، you make it together. وعلي طلب eggs، فشي كلش سهل. मैं गाड़ी भी नहीं की। It was good. رأيي ما يقدر يقول أنا لا أريد. Guys، طبعا كنا ناكل وتوته خابرتنا، فكنا نسولف ويا توته واكلنا الاكل، واني ال acai bowl كلش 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 حبيتها، خلصتها، وعلي من اول 5 دقائق خلص كل اكله، طبعا لان جوعان، right؟ Yep. دقيقة، ايش بيها على الكاميرا؟ هسه راح نروح على Urban Outfitters. بعد شعري كله يبدا يطير من فوق، يعني لو ما ادري شنو احط عليه. علي فاتح هاي الفوق، هاي فاتحها، فهسه شعري كله يبدا يتطاير. Guys، تنتبهون على نظرات علي، انا مو قاعد اسوي edit، نظرات علي كلش حقود والله يعني. والله ما عقد، بس دا اسمع يا. زين، ليش هيك تسمع بنظراتك؟ والله كل ما اسوي edit اباوع على نظرات علي اطق من الضحك، ما ادري ليش. You say that a lot. هسه رايحين ال Urban Outfitters. علي اليوم مراهم هدومك ترهيم. والله ما حاولت الصراحة. والله البنطلون راهم ويا البلوز. بنطلوني غاد غسيل. صدق؟ لا. ويانا Urban Outfitters، يا رب تكون عندهم بضاعة زينة، لأن مرات تكون عندهم بضاعة حلوة، مرات لا، يعني you never know. I don't know. Let's see men collection first، وراها نرجع على ال women collection. خلينا نشتري هدوم صيفية مو شتوية. احنا يعني علي قاعد يباع على sweaters، دا اقول له لا، ترى والله بلش الصيف، لان اني اعطي تكساس اسبوعين بعد خلص، العالم كلها تبلش مسابح. علي دا يريد يشتري هذا اللون، هذا اذا تلبس عبالك مصلخ اذا تتشمس. هذا كلش حلو، هذا هم حلو، بس انت ما عندك هيك خضار ابد. عندك هيك الوان بس الخضار ما عندك منه. طبعا المراية كلش وسخة مال محل، بس المراية كلش حلوه. I need something like that بالبيت. هلا اشوف لكم شنو لابسه. هذا. البلوز ولبست هاي الجنطه، وهذاكم ما ادري ليش يتفرشون علي لي ورا، ولابسه هذا الشورت ولابسه هذا الحذاء. ما عجبك اي شيء؟ انا عجبني بس الاخضر بصراحة. هذا اللون كلش حلو صح؟ هذا I like it. بنطلون طويل. Really? That's not bad. هذا كل شوي عاجبني اجرب ال bucket هذا، شو تقولوا لي؟ خذي واحدة فوقي. شو رايكم guys، حلوات لو لا؟ حلوة تطلع على الكاميرا لو لا؟ I like it. You like Here, it? let's see. والله حلوة. I know, it's nice. صح؟ حتى ويا هاي اللبسة تطلع حلوة. You gonna take it? Yeah, I think so. ما اشوف غيرها. اخذ اثنين؟ هاي جوزية ما حلوة. اي وحدة. وهذولي مال beach. حتى ما كلنا تجيب ال beach اي صح؟ اكثر كلهم مال حتى هاي. كلش هاي. That's it. خليني اشوف والله وحدة ما بيها foundation. راح اخذ two. اخذت هاي واخذت هاي. شعر ما شاء الله. شعر الخربط. من thank you علي، هذا الحلو بالواحد اللي يشوفني ايش دا اسوي، والله مرات ما اشوف شعري فيتخربط، وانتم يعني انا ودا اسوي edit يلا انتبه. حلو صح؟ مو ويا هذا الحذاء طبعا. No, definitely. Definitely not with my shoes. بس حلو. احس انه it's a whole look. حلو صح؟ تعرف علي احس نفسي اني محتاجه قهوة ثانية. ما يهمك. It's so weird، مع انه انا صار لي كل شوي ما شاربه قهوة، يمكن اسبوع كامل انا ما شاربه لا كابتشينو ولا شيء. Thank you so much. Bye bye. ما ادري ليش عبالك القهوة ما شربت ولا شيء، ما ادري ليش راحت مني. بعد doggy. بعد كلب وي حبيبي. طبعا هذا المكان لولوليمون يبيع اشياء مال رياضة، يعني هي اشياء تقدرون تلبسوها رياضة وتقدرون تلبسوها طلعات عادية. فدا نشوف هسه علي دا ياخذ من عندهم شورت قياسه زين هذا. لا انا منك اخذ medium، او روح اجربه هيون بالغرف. اخذ ال medium واخذ ال large وجربه. Ma'am, do you have this in two? In what size? Two. I love your nails. Oh, thank you. They're so nice. Okay, so it looks like we're sold out, but we do have it in black if you want to try it on. There we go. Thank you. هذا حلو للرياضة. مو؟ أنا عجبني هذا ويا أسود يطلع حلو. باعوا الجنط مالتهم كلش أحبها لأن أستخدمها 24 ساعة، مثلا إذا آخذ هدومي للخياط أحطهم هنا، إذا عندي أشياء صغيرونة أشيلها بالسيارة أحطهم بكياستهم. كلش أحب من يحترمون العالم ويعطوهم كياسة زينة. حتى Urban Outfitters ترى اكثر المحلات هسه قاعدة تسوي مثلا bags you can reuse، يعني مو هيجي كيس عادي، لا مثلا هذا Urban Outfitters وهذا مال Lululemon، Lululemon و Urban Outfitters. اي cappuccino with almond milk. الله لقينا مكان عليه شمس finally finally. طاقة ايجابية، والله انا يمكن مخبله guys لان الشمس، والله اذا اكون ضايجه واحد يحطني بالشمس عادي اكون مو ضايجه، بعدين تروح الضوجه كليتها، نفسيتي كليتها تتحسن. الجو كلش حلو، عاجبني اخذ صور هسه. علي وين عافني وراح؟ وين علي؟ اريد يجي ياخذ لي صور، الاضاءة صارت كلش حلوة هنا. وين عفتني؟ Want to go use the bathroom? This is the almond. Thank you so much. تعالوا اقعدوا هنا. You guys enjoy. حطوا الكراسي هنا. الإضاءة صارت كلش حلوة هنا. طبعا علي يلقط الأماكن مال قهاوي هنا بهيوستن تلقيط، وين ماكو مكان مال قهوة، القهوة مالته fresh وطيبة، يروح يلقطهم وياخذني عليهم. I love you bro. Nom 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 nom. It's so good. علي نعرف العالم شوية عليك أكثر، أنا أسألك أسئلة عشوائية. ليش؟ ايش قد عمرك؟ قد عمرك علي؟ حيصير 24 يوم 21 بالشهر. 21. اوه، عيد ميلادك كله قريب. I'm so excited. Yeah, I know. عيد ميلاد علي يوم 21/3، يعني عيد ميلاد الارض، صح يعتبر؟ عيد ميلاد الام بالدول العربيه، بس عالميا هو Earth Day. بعض قاعدة تفرفر، تعطي تيكتات للسيارات اللي ما دافعين لل parking، تمشي وتعطي تيكتات. لقفتني دا اصورها. باعوا، قاعدة تعطي تيكتات. يا الله، هذا الشخص مكروه من كل العالم. علي، ليش مطنشني؟ هو دا اصور روحي. شايل كل الاشياء بيده. شنو؟ مخلفج وناسي. مخلفني وناسيني؟ هذا جوابك؟ ما شاء الله، ما شاء الله. تاكل؟ عاجبك تاكل لو لا؟ يلا تعال نروح ناكل. راح نروح نتغدى، نقعد هنا، خلينا ندخل. هذا المكان اسمه Bella Green City Center. طلبنا اكلنا وهسه ننتظره. فرفرناكم كوما ويانا اليوم، هو ماكو مكان ما اخذناكم ويانا، صح؟ فرفرناكم. ان شاء الله تتونسون. طبعا انا اصلا نسيت اذا سويت مقدمه زينه لو لا، بس I know. جهال كلش كوما جاي يلعبون. طبعا هسه اجى الاكل، تغير راح للحمام. يصب هذيك ما تريح السالمون. جبت مات همبرجر خروف و sweet potato fries، وبالعافيه علينا سفريه جاي. انا خايفه لا توقع لان شويه الهواء عالي اليوم. كلش عالي الهواء. Always regret I made a fucking boyfriend that will enjoy every day. You know what I'm saying? طبعا الهواء كلش عالي وراح توقع الكاميرا. انا وعلي بعدنا بدنا ناكل. خلينا نخلص كل شيء ونرجع. Guys، طبعا رجعنا للبيت، بدلنا لان شويه الدنيا بردت. علي حط جاكيت، انا شتيت يعني، باعوا لابسه صوف وكل شيء وجاكيت وكل شيء. وهسه رايحين على كافيه اسمه موال هنا عربي. And Armand is joining us. Armand again. راح نقعد لنا شويه هنا نقضي وقت، ووراها I don't know what we're gonna do. راح ندخل من هنا. Oh, I love this door. It's so cool. I'm الأغاني. Oh, okay. حلو. طبعا راح نقعد هنا حتى الأغاني ما حد I don't get copyrighted. فراح نقعد هنا. طبعا guys، اجينا لهاي الغرفة وكانوا اكو اثنين ولد قاعدين. هاي الغرفة شوية معزولة، يعني ما بها أي أحد، هسه بس احنا. خلي أشوف لكم. باعوا، يعني بس احنا قاعدين، okay؟ فكانوا هناك قاعدين اثنين العرب واحنا دخلنا من الباب من هنا. طبعا قعدتنا ال waitress ووراها كان يقول لها لقينا غير مكان وقاموا خربنا عليهم. اي والله مو بس والله yes خطيه. فطلعوا راحوا شالت مالتهم الارجيله وطلعوا غير مكان، خربنا عليهم المكان. شكلهم كانوا يحجون business. اشوفكم شنو لابسه. طبعا لبست هذا اللي هو tie dye، لبست هذا. وطبعا اثنيناتهم اشتريتهم من Dolls Kill، راح اترك لكم ال website اللي يحب هذا ال website لان اعشق هذا ال website Dolls Kill. لبست التنوره مالته، طبعا كلش يدفي لان كلش ثخين يعني، بس يعني ثخين كلش مال الشتاء. اشوفكم اللقطه. طبعا علي بالسياره كان دي park السياره مالته، وبالكاميرا كانت اكو مرسيدس صافه ورانا. Sorry، كانت اكو مرسيدس صافه ورانا، فعلي نص ساعه قاعد ياخذ artistic، يعني هيجي لقطه artistic و edit وهيجي شيء، and he come up with this. You can't see it بس it looks really cool. يعني كل شيء عبالك blurred، ما ادري شلون سويتها، كل شيء blurred بس العلامة مال السيارة واضحة كلش. Instagram filter. Oh، Instagram filter. صار لهم ساعة يحاولون يربطون التليفون على هذا ال speaker، يعني احنا قاعدين بوحدنا في هاي الغرفة. Bootleg shit. احنا بوحدنا. ما ادري ليش بس كلش فرحانة انه احنا بوحدنا بهاي الغرفة، هيك احس نفسي انه بالبيت. هسه اجينا انا وعلي للاستوديو، ارماند دا يسجل اغنية. Baby, yo, what's the goddamn deal? What's happening, baby? Yo, what's happening? Hi, how are you? Hey, how you doing? That is truly your sister. What's your name? Thoraya. Thoraya. With a TH, yeah. Thoraya. What's up? Please tell me that's for us. What's up, Armand? Show me what you're doing. I'm about to get this Go. shit right now. Go. Is this? Oh, okay. Armand هنا كان. Baby, yo. Baby, yo. Already. Throw the white baby up. Texas best, baby, yo. علي جاب لهم ابو عمر شاورما. Now, what is this? Shawarma. It's shawarma. Try it. Shawarma. Stop. So Isn't it good, Armand? صحيح لا لا والله. It's so good. Shawarma. وهذا شو ما ضايق شاورما بحياته؟ طبعا هذا بحياته ما مجرب شاورما ولا يعرف شو يعني شاورما وهسه راح يجربها. That's hilarious. All right. He's going for the lamb. El 900 es vindo, entonces los quiero de video. En Telemundo es nosotros de Cisnegros. El poquito el comer. Tu eat. But if you want more sauce, or just look at the devil. It's good. Addiction. He's addicted. Done. Done. Baby, yo, you know what? Baby, yo, you know Yes, what? it's good. Bro, baby, yo, Done. This is lamb meat? Yes. Bro. Addiction done, bro. And there's one right next to you, too. Abu Omar. Bro. Is Bro, this you're gonna eat that shit too fast, you're gonna be sleepy. John, I'm There's a lot of garlic. good, bro. Yo, wow. I'm gonna leave you the rest of that shit. Bro, that shit is right. متعجبين بالطعم، هو كلش حبه. هسه قاعدين احنا بالاستوديو ياكلون ارماند والولد اللي يسوي ال sound engineering مالته، واحنا انا وعلي قاعدين. Okay, good job. Let's run that out. يسجل اغنية هسه، احنا قاعدين نسمع. Come on, bro. Guys، طبعا هسه طلعنا من الاستوديو مال التسجيل لان ارمان باقي يعني للصبح مستحيل، وانا وعلي عندنا اثنيناتنا شغل باكر، فهسه راجعين، الدنيا تاخرت. و that's it guys، هسه انا وعلي راح نرجع. علي واقف هناك يقول لكم bye bye. راح نرجع للبيت وننام وخلص ال vlog. اتمنى يكون عجبكم وتونستوا وياي. وين راح علي؟ عافني طبعا، علي عافني. Okay، هي انا واقف يم السياره، راح يقتلني لان ميت من النعس. So that's it guys، أنا أحبكم كلش هواية وأشوفكم على المرة الجاية. اللي بعد ما مسوي subscribe لا تنسون تسوون subscribe جوا، وإذا حبيتوا هذا الفيديو هم لا تنسون تسوون thumbs up، واكو جرس هم دوسوا عليه حتى كل ما انزل فيديو يوصلكم notifications ويقول لكم انه اني نزلت فيديو جديد. Good night, good night.